السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا من جديد في قناتكم الافاده مع ندى. القناه بطبيعه الحال مهدت لكم بكل ما يخص الصحه، وكنغتنم الفرصه بهذا المنبر انني نشكر البنات ومشاركين جداد اللي انضموا للقناه ديالي. كنشكرهم بزاف على الثقه اللي عطاوني، وهذا الشيء كيحفزني بطبيعه الحال، زائد التعليقات اللي كتعطيوني وكتكتبوا لي كيحفزوني بزاف على انني نعطيك اكثر ما عندي بكل المعلومات اللي نعرف على ما يخص الصحه بطبيعه الحال، نعطيها بكل امانه ان شاء الله. وكنبغي نقول لكم عاوتاني انا اني تعطلت عليكم بزاف، انا عارفه بلي تعطلت شويه عليكم، وهذا الشيء فوق جهدي لحقاش كان عندي الضياف، بالتالي خصني نعطيهم وقتهم ونساريهم باش يمشيو عاجبهم الحال ويكونوا مرتاحين بطبيعه الحال. اليوم صراحه قررت انني نستمر معكم في الفيديوهات الصحيه، وقررت مادام اليوم نهار السبت ما كاينه خدمه ولاتي في الدار، دونك ديجا شدوا العطله، غادي ندير ان شاء الله هذه بيتزا اللي هما غادي يبقاو صحيين. علاش؟ لحقاش لاباط ديالهم غتكون ماده طبيعيه ماشي لا فارين بلونش، وانما غادي يكون بالقمح الكامل بنخالته. ممكن ان نديرو بيتزا سورتو الناس اللي كيعجبهم بزاف البيتزا ياكلوها في الصيف او لا ميم طول العام، ممكن انهم يستمروا في هذه المواد الطبيعيه، وبالتالي غادي يستافدوا من دائما من داك لاباط اللي كتكون بالنخاله ديالها بالالياف اللي فيها اللي مزيانه الترانزيت العبور ديال المصران. وكذلك حتى الحشوات اللي غندير فيها هما مواد طبيعيه ما فيها حتى شي محفظات حتى شي اضافات كيميائيه، سكيل غنستافدوا من هاد البيتزا 100%. تابعوا معايا ونتمنى الفيديو انه يعجبكم. بالنسبه للبنات هنايا عندنا اول عنصر طبيعه الحال هو الدقيق باش نديروا لاباط ديالنا. دونك الدقيق كما قلت لكم خصو يكون كامل تيب 150 ويكون بالنخاله ديالو، ها تيبان لكم بنخالته. هنا عندنا النخاله شويه قليله ماشي بحال المغرب كتكون شويه غليظه وناشفه. دونك الناس اللي عايشين في المغرب ولا عايشين في الدول العربيه اللي عندهم دقيق القمح بالنخاله ديالو، يعني بداك الجلفه ديالو مطحونه به، الا شافوا باللي عنده نخاله كثيره ولا ناشفه ولا ما مطحوناش مزيان يقدروا يغربلوه، يعني يديروا له شويه الغربال، يدوزوا شويه الغربال يحيدوا داك النخاله اللي غليظه واللي هي تكون ناشفه كتنشف الخبز. دونك ديروا غير الجهد ديال مثلا ديال بحال هذا الشكل بحال هكا، يعني تكون نخاله وين نقصوا من ديك النخاله اللي تكون غليظه وما مطحوناش مزيان. دونك هنا غندير القياس ديال 500 غرام غنعبرها، يعني بالنسبه ل 500 غرام ديال الدقيق اللي غادي يدير لي 4 ديال البيتزات، كان غادي ندير واحد معلقه ونص صغيره ديال الخميره اللي هي ديال الخبز، وممكن نديروا كذلك الخميره الطريه اللي كتكون اللي عنده خميره طريه متوفرش عنده الخميره اليابسه. فوالا انا درت معلقه صغيره ونص ديال الخميره العجينه ديال الخبز. هنا غنديروا معلقه صغيره ديال سكر سنيده كتساعدها على انها كدغيا كتشد فيها داك الطياب وتتحمر. فوالا هكا معلقه صغيره ديال سنيده، وتكون سنيده بطبيعه الحال سكر البني. هنا بالنسبه للملحه ما غنديروهاش تو دو سويت، غنديروها في الماء اللي غنخلطوا به العجينه ديالنا. الملحه هنايا غادي ندير قياس ديال معلقه صغيره ديال الملحه. انا كندير الملحه ديال الهيمالايا اللي هي فيها بزاف ديال المعادن وبزاف ديال الفيتامينات اللي غادي نتكلم لكم ان شاء الله عليها في شي فيديو اخر هي اللي كنستعمل. وهنايا كندير معلقه صغيره تقريبا ديال الملحه في داك الماء اللي غنخلط به العجينه ديالي. ما كنديرهاش مع الدقيق وانما كنديرها في الماء اللي غنخلط به الدقيق صافي. الماء بالنسبه للماء غير عينك ميزان القياس اللي غادي يخلي ان العجينه تجمع وتكون مرخيه، يعني تكون ما تكونش قاصحه، كتكون مطلوقه، يعني بحال العجينه ديال المسمن اللي كنبغيو نديرو به المسمن ولا الرغيف، باش تجي العجينه سهله باش نلعبوا بها، نعرفوا كيفاش نخدموها باش نديروا بها بيتزا. حيت الطريقه ديال باش كنخدم البيتزا انا طريقه بروفيسيونيل، يعني ما كديريش دلاك وما كديريش زعما كاينه تبقاي تبركي عليها بيدك، وانما كتبقاي تلول بها في يدك. الطريقه غنوريها لكم ملي غتوجد لنا العجينه ديالنا. تابعوا معايا. صافي دابا البنات غادي نخلطوا بعض المقادير اللي هي ناشفه اللي هما الدقيق والخميره وسنيده والسكر، نخلطوهم بحال هكا شويه يتجانسوا شويه مع بعضهم، ومن بعد كنزيد لهم دابا كنشوفوا بلي انا داكشي تجانس كنزيد لهم الماء شويه بشويه اللي هو سبق لي بدات تيدوب داك الملحه مع نقص صغيره ديال الملحه. وبالنسبه للمقادير نتاع بحال غنكتبهم لكم في صندوق الوصف باش تكون عندكم المقادير اكزاكت. بدات الماء هكا شويه بشويه
ونستمروا بحال هكا حتى نعجنوا العجينه ديالنا. غنمي لا فارين بحال هكا كومبليت، المخاله ديالها راه غتخلي شويه د الماء زايد باش يلا تشرب، باش يلا تعطي داك لا تيكستور اللي كتبغي نتيا باش تخدمي لاباط ديال البيتزا ديالك. نستمروا بحال هكا ونوريكم كيفاش كتجي العجينه ديالنا في الاخر. هنا البنات اللي كتشوفوا بلي العجينه قربت توجد لينا، كنزيدو فيها واحد المعلقه كبيره ديال الزبيته بلديه، نخليو بحال هكا. نخليها تدخل مزيان في لاباط. اللي بغى يدير ديك الساعه الزعتر ولا الزعتره ولا البازيليك يعني الحبق تيديروا، يعني ما كاين حتى مشكل، واحد لو الذوق ديالو. انا كنخلي لاباط ديالي نوت باش ندير فيها اللي بغيت. صافي دابا البنات، دابا لاباط ديالنا ها هي وجدات. بغيت نوريكم الا التكستور ديالها كيفاش تجي، تتكون مطلوقه ماشي بحال العجينه ديال الخبز، وانما بحال العجينه ديال الرغايف، كتكون بحال هكا. ديك لا بريونس اللي كتشوفوا راه ماشي ديال الماء وانما ديال الزيت اللي زدنا في الاخر. دابا كنغطيوها ونخليوها في لو بول نيت تخمر، وعاد ديك الساعه نتلاقاو باش نصاوبوا البيتزا ديالنا. بون البنات، دابا ملي في الوقت اللي خلينا العجينه ديال البيتزا ديالنا تخمر على جنب، دابا غندوزو نوجدوا الحشوه ديال البيتزا ديالنا كما تعودتوا عليا. شفتوا العجينه درتها بالخبز الكامل بنخالته، ما كاين حتى مشكل. عوض ما ديروا الخبز ديال العجينه ديال القمح الابيض، الاحسن انكم ديروه كامل. ودابا حاجه مهمه كذلك ان الواحد يستمر في الطبيعي، وهو انك دير الحوايج الحشوات يكونوا مواد طبيعيه، منها الخضر بطبيعه الحال، اسماك، لحم احمر كما كتشوفوا. ولكن الحوايج اللي غتضطروا انكم تاخذوهم يكونوا مصنعين على الاقل يكونوا مواد طبيعيه ما فيهاش محفزات. مثلا صلصه الطماطم، انا ما تنديرش الاشهار باش نوريكم. صلصه الطماطم ضروري خصها تكون طبيعيه، نوريكم ما فيها لا محفزات لا والو، مكتوبه هنا sans colorant, sans conservateur, ni concentré, ni eau ajoutée. حيت كاين لي صوص طوماط يكونوا عامرين بالماء، عامرين بمواد محفظه، عامرين بمواد ملونه. كاين بزاف لي مارك، ماشي زعما كاينه كندير الاشهار لا مارك ولا شي حاجه، ما انما غير باش نوريكم صلصه الطماطات تكون طبيعيه، ما فيها لا محفظات لا مواد ملونه لا مواد اللي غادي تادي الصحه ديالنا. غادي نحتاج لا كريم فريش، كناخذ ديما هاد لا مارك ديال لا كريم فريش sans additif. Voilà, sans additif. ملي كتشوف لي زانغريديون ضروري خصك تمشي تشوف بلاصه المكونات ديال الماده، تلقاو على انها ingrédient crème fraîche pasteurisée point. يعني épaississant ni stabilisant ni rien du tout. هذوك لي كوشونغي ديال شي با كوا، هذاك الشيء كلشي خصكم تحيدوه عليكم. ديما خصكم تاخذوا المسائل اللي ما فيها حتى شي حاجه زايده من غير الماده الاساسيه. هنا نحتاج الفرomage انا كناخذ الغورغونزولا، كتجي زوينه. فرomage غورغونزولا كيجي زوين ولذيذ في لو غو ديالو في البيتزا. ou bien sûr il faut toujours vérifier les ingrédients, c'est nécessaire, c'est obligatoire pour la santé. Voilà, c'est écrit lait de vache entier pasteurisé, virgule sel, virgule présumé. Voilà. غادي نحتاج عاوتاني المهم داكشي على حسب نتوما المستطاع ديالكم وداكشي اللي عندكم في الثلاجه اللي واجد ديما ما خصكمش تبقاو ديروا الحاجه كما شفتوها كما شفتوا عند الانسان، ما خصكم تختاروا شويه من راسكم. بالنسبه بغيت ندير شويه، بغيت نجرب هذه المره الفرomage دو لاكليت في البيتزا باش نشوف كيفاش غيجي. وهاد لا مارك صراحه عييت ما نقلب على اللاكليت اللي ما يكون فيها حتى شي اديتيف. في الاخر لقيت هاد لا مارك هي الوحيده اللي ما فيها شي sans épaississant ni je sais pas quoi ni stabilisant ni rien du tout. وكانوا en plus surtout دوك اللي يكونوا عندهم لي كروت
لي راكليت فيهم لي كروت هادوك سيغتانمون لي كروت يكونوا فيهم دي كونسيرفاتور وان جينيرال لا راكليت فاش كتكال ولا كتذوب في لا ماشين راكليت كتذوب لا كروت وكي كتكال كلشي مالوغوزمون. هادي شفتها كاينه ان غو فومي او بوا دو وحده كلاسيك. ملي كنجيو نقراو هنايا في لي انغريديون اوغوزمون كان ديما نسقوني الدراري على لا راكليت ومويت ما نقلب على لا راكليت ما يكون فيها شي حاجه زايده. والحمد لله لقيت هاد لا مارك. نوريكم هنا لي انغريديون. Voilà, lait pasteurisé de vache, virgule sel, virgule ferment. Le ferment هو داك اللي تيكون عندك في الياغورت، شي حاجه هي البكتيريا اللي كتفيرمونتي الياغورت، كتفيرمونتي اللبن، كتطلع الحليب، tu vois. هذاك شي حاجه اللي ناتورال، فيرمون شي حاجه اللي ناتورال ما يخافش من الانسان. فوالا دايوغ غادي ندير لكم فيديو خاص باش نوريكم كيفاش تقراو لي طابلو ديال المكونات ديال كل ماده بغيتو تشروها من لي غراند سورفاس. فوالا اي بيان سور عندنا هنايا لي مونتال فرونسي حتى هو فيه فيت اتونسيون دي فوا كتلقاي هادوك اللي تيكونوا دي بروميير بري ما فيهم حتى شي حاجه زايده، وهذوك اللي غاليين كتلقايهم دابا هم عمرينهم بوغي دو كوشونري. دابا هنا خصك تلقاي نورمالمون غير لي دو فاش سي écrit لي دو فاش باستوريزي virgule sel virgule ferment dans lait. Le ferment bien sûr on a dit que ماشي شي حاجه اللي خايبه للذات. فوالا نحتاج لهذا. sinon le reste c'est quelque chose de naturel. و sinon عندنا الزيتون، عندنا لو كابر هو الكبار تيكون مخلل هذا. فوالا تيكون فيه غير الماء والملحه والفينيغر هو اللي تيكون فيه باش يكونسيرفيه، حاجه اللي ما تخافيش منها. دونك انا اليوم قررت انني ندير 4 بيتزا و 2 بيتزا بالكفته والخضره، اون بيتزا بهذا بالسومون فومي بيان سور. كلشي تعرف السومون واحد الماده اللي هي زوينه بزاف، فيها الاوميغا 6 وغنيه بزاف بلي اسيد غرا انساتوري اللي هما محتاج ليهم الجسم وسورتو الاطفال مزيان ليهم الحوت. عندنا هذا عندنا اون اوتر بيتزا اللي غنديروها بالفرماج كوم اللي قلت لكم. فوالا دابا الحاجه الوحيده اللي نقول لكم عليها وهو ان عندي انا بنتي صغيره، سي بيتيت استوس سي تو فولي. عندي بنتي صغيره ما كتبغيش ليا الفلفله، دونك انا باش نوكلها الفلفله غنطحنها. دونك غنطحن الفلفله، واللي عنده الدراري صغار كذلك ما تياكلوش الفلفله يحاولوا ما يعطيوهمش فلفله حمراء فلفله باردون فلفله خضراء، حيت هي شويه مجهده في الكو ديالها كتجي شويه مره. يعطيوهم فلفله حمراء وخضراء ودخلوها لهم بطريقه اللي ما غاديش يحسوا بها، حيت الفلفله صفراء وحمراء ما عندهمش هذاك لوغو تقريبا، عندهم لوغو ما عندهمش لوغو مجهد بحال الفلفله، يعني تعرفيهمش تيكونوا مطحونين مثلا ما عارفينش واش كاينه الفلفله. بالنسبه لي دو بيتزا اللي غنديرو بالكفته غادي نطحن البصله والفلفله مع الكفته ديجا مطحونه غنخلطها، من بعد غنطحن هادو وغنزيد عليهم القزبر ولي زيبيس هما العطريه ديالنا المغربيه اللي غادي ترافق هاد الحشوه. دونك على بركه الله غادي نوريكم الطريقه. دونك كما قلنا هنا قطعت الفلفله طرفه كبار والبصله كذلك غادي نطحنهم. دونك هكا تيجي على هذا الشكل، البصله والفلفله تيكونوا هكا مطحونين مزيان، السيول اللي يخرج منهم الماء تقريبا تيبدا يخرج منهم الماء وتحبسوا، نخليهم دي بيتي مورسو بحال اشي فينمون. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. غنديرهم في ان اوتر بول بحال هكا. انا تنبغي نخدم بيديا صراحه، ما كاين ما احسن من اليدين، اصلا غنبغيو نعجنوها مع الكفته. فوالا نزيدو معاهم القزبر والمعدنوس مقطعين، ندو معاها الكفته. اي ça c'est vraiment très facile parce que علاش ما با بزوان تبقاي عاد تقلي في الفلفله اللي هي سي با بون باش تقلي الفلفله بحال هكاك في هذا في المقله وتبقاي تزيتيها وعاد الكفته ثاني تحمريها وحدها. هنا كتخلطي كلشي في خطره وحده بحال هكا تيجي، وكديري معاهم زبيته بلديه الملحه يعني كميزانك بيان سور، البزار
شويه ديال التحميره. ديما تندير عيني ميزاني صراحه، ما نقدرش نقول لكم بالضبط شنو، نتوما تشوفوا عينكم ميزانكم. التحميره اللي غادي تعطي اللون وفي نفس الوقت الكو. تندير شويه ديال القزبر حبوب اللي مطحون، ضروري من القزبر زوين ديما تنستعملو، تعطي الريحه وتعطي المذاق ومزيان المصارن تيهضم. اش اخر غادي نزيد عاوتاني شويه ديال الحار، شويه طريطقه فوالا، غير تلدد. فوالا هادشي اللي غادي ندير. دابا غنخلط مزيان هادشي، نخلط مزيان هادشي يتجانس مزيان. ومن بعد غادي نزيد عليهم بيوري دو طوماط، ولا ما كانش عندكم بحال هاد المطيشه بحال هكا بطبيعه الحال تديروا مطيشه عاديه تقشروها وتطحنوها بزريعتها، بلا ما تبقاو تكومبليكي لي شويه. راه الزريعه حتى هي عندها افاده، الا الناس اللي عندهم نصار يعني عندهم حساسيه مع مطيشه وعندهم الزريعه ديالها كضرهم، يحيدوها وعاد يطحنوها. فوالا بحال هكا. دابا غنزيد عليها مطيشه. فوالا. وما نسيت ما قلت لكم واحد القضيه، الدجاج ديما الدجاج ما عمركم ما تاخذوا لا صوص طوماط في لي بواط اون كونسيرف ولا لي بواط اون بلاستيك ولا دوك لي بواط اون كارطون. هادوك هما اصلا راه مرض، زائدا داكشي اللي تيكون في الكونتوني. يعني من الاحسن خذوا الدجاج وقراو لي زانغريديون. الله يرضي عليكم، راه سي تري امبورطون، لحقاش هاد لي بتيت باز هما اللي تيخليو الانسان يحافظ على صحته. فوالا نديرو المطيشه ديالنا، عينك ميزانك بطبيعه الحال. الحاجه اللي غتخلي الحشوه تقدري ديريها في سميتو، تقدري ديريها فوق لاطاط. نقلب كثرت شويه معليش. فوالا وهادشي كلشي راه غيطلق لك شويه د الماء، ما تخافيش. هادشي راه حسن نورمال حيت كاين البصله كاين الفلفله كلشي غيطلق الماء. سكيفي غادي تجي بيان امبيبي، مي ما تكثريش مطيشه، ما ديريش بحالي انا شويه كثرت مطيشه هنايا. وديروا واحد الطريقه ديال السكر باش تحيد داك الحموضه ديال المطيشه، ما تجيش شويه حامضه. فوالا بحال هكا. انا عاد غنزيد شويه ديال السكر. ايوا تكون بحال هكا. دابا وجدنا الحشوه ديال الكفته. دابا غنوجدوا الحشوه اللي فيها غير صوص طوماط، ومن بعد غنزيدوا عليها السومون ولا غنزيدوا عليها الفرماج اللي هو صوص طوماط نورمال. اش كندير؟ تنزيد على صوص طوماط القياس اللي غادي يقد، تندير فيها شويه ديال الملحه بلا ما طيبيها وابار وتخليها تطبخ نورمالمون هكا كافيه بان تجيك صالطه زوينه. اون صوص دو باز ديال البيتزا. الملحه شويه البزار والبازيليك، البازيليك اولا الحبق، تنديروا شويه البازيليك وزيت البلديه بطبيعه الحال. فوالا بحسابها. دابا درت انايا تقريبا قياس ديال البيتزا وحده، غنديرها هكا. اللي غادي تجي فيها لا باز كتجيها غير بلا صوص طوماط وبازيليك ولويل دوليف، زيت البلديه وملحه وشويه البزار. تحركي مزيان باش يندمج مزيان داك الزيت مع الصلصه، وتتخليها ابار توجديها على ما تبغي ديري البيتزا ديالك. انا دابا غادي نبغي ندير عاوتاني اون بيتزا بالصومون فومي. بيتزا بالصومون فومي ولا لا ترويت فومي تجي زوينه. باش كنديرها بلا صوص طوماط وكنزيد عليها شويه ديال لا كريم فريش ولا القشطه الطريه، غير شويه كترجعها شويه غوز، تترجع ديجا الصلصه كتولي غوز، تولي اللون ديالها وردي. دونك تجي زوينه اسورتي مع تجي لوغو ديالها تيولم في لي بيتزا دو صومون.
دونك هادي ونديرها ابار وغنوجدو une autre sauce. Voilà, une autre sauce pour la pizza au saumon. Voilà. De la chouïa et la crème fraîche. Chouïa. نديرو لها الملحه والبزار سيتو. الملحه فين هي وشويه البزار. هادي ما كتبغيش زيت البلديه ولا دي زيرب اروماتيك، حيت هي اصلا تيجي فيها الحوت. سوف عندك لا سيترونيل تيجي معاها الحوت. طيب شويه ندير زلافه شويه صغيره، نحطو شويه بشويه تولي اللون ديالها وردي. كتندمج مزيان لا كريم فريش مع الصلصه. دابا الصوص ديالنا وجدو، الحشوات ديالنا وجدو. راني نقطع، كيبقى ليا انايا نقطع الفرماج القياس اللي غنبغي ندير. الزيتون تيكون اصلا مغسول باش يحيد من داك الملوحه، والكابخ كذلك كبار تيحيد من داك الملوحه اللي زايده. هنا اللي بغيت نقول لكم وهو اننا قبل ما نقرصوا لاباط ديالنا غادي نشعلوا الفران شالور تورنونت 250 دوغري 250 درجه. شالور تورنونت علاش؟ لحقاش غادي ندير دو بيتزا او ميم طون، دونك خصهم باش يطيبوا بجوج اكيليبري خص شالور تورنونت. سينو طيبوا وحده بوحده، ما عندكمش فران بشالور تورنونت طيبوا وحده بوحده وشعلوا الفوق لتحت على 250 درجه. وهنايا اختاروا توجدوا لي بلا بحال هكا متقوبين سواء عاديين اللي بغيتو. هادو تنديرهم سبيسيال بيتزا، ندير لهم ضروري البابي كويسون ناتوريل كوم دابيتود. نوجدو باش منين نوجد نحط لاباط نقرصها نحطها هنايا ونعمرها ونرميها للفران. علما انني ديجا سبق لي ودرت دو زوتر بلا. جينا نبداو ندرسوها، ناخدو شويه بشويه نهزو من التحت باش كانت لصقات منها شويه معليش. ولاني غادي نديرو جوست ان بتي كرو الوسط، معليش نقرصو هذاك التكراف اللي كتعرفوا، سينو حيت كتكون شويه ديليكات لاباطا بيتزا. لا بغيتها تطلع لكم في الفران وتنفخ وتجي كما بغيتو، كتقرصوا غير شويه الوسط بصباع يديكم وكتهزوها وتبقاو تضربوها. ضربوا الجناب نتوما كتدوروا بحال هكا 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 حتى تولي عاد كتكبر. شفتوها بدات كتلصق لكم، رجعوا ديروا ليها طحين. وتكون شويه تسربيو في الخدمه ديالكم باش ما تبقاش سورتو الا كانت عجينه شويه مرخوفه غادي تولي توسع عليكم شي بلايص. اللهم تسربيو وتكونوا تدوروا الدوره بطريقه متساويه. حتى توصلوا لداك الحجم اللي بغيتو ديال البيتزا. بيان سور غادي تشوفوا الطحين ديال الخلا الدقيق الكامل، ما كاين حتى مشكل، ممكن تعوضوه فاسيلمون الدقيق الابيض ميم بور لي بيتزا. فوالا نشوف واش هي هذيك، نزيدها مثلا تشوفنا باقا شويه عامره على هاد البلاصه، كنزيد نضرب، تنزيد ندور انا تندورها. وحاولوا ما تهزوش يديكم من البلون طرافاي، خصوصا الناس اللي مبتدئين. حاولوا تخليو العجينه شويه في محطوطه على بحال هكا، تكون محطوطه على البوطاجي ولا لو بلون طرافاي باش ماشي تزيد ترخى لكم وتحل لكم بلا قياس ولا تقطع. اللهم هذاك الشيء اللي كتخدموا به في يديكم راه تيدور، والشيء الاخر محطوط في الارض، محطوط في بلون طرافاي بعدا. فوالا تتحسي بها خديتي لا فورم اللي بغيتي ديال لا بيتزا ديالك. فيها بس لا جبدتو شويه مع الجناب شفتوها عطاتكمش هذاك الدوره اللي بغيتو تتقادوها بيديكم بحال هكا.
غير نتوما ما تقرصوش، لا قرصتو راه هذيك الخميره كتفص، الخميره ديال اللي طلعت العجينه كتفص، كتبرد وصافي، وما تبقاش تطلع ديك الطلعه اللي بغيتي في الفران. فوالا تديريها، تجبدي شويه، فوالا تجيبي الفلا اللي وجدناه من قبل، تحطيه فيها ديليكاتمون باش ما تقطعش ليكي، كتقاد من جديد ديك لاطون. حيت دابا هي اللي غادي تخشي الفران، دابا غتخشيها بهذا، غتخشيها بهذا، ما تخشيهاش وحدها، غتخشيها بهذا وما غديريش هاد البلا. داك البلا دابا غير غادي باش يعاونك باش ترميها فوق البلا اللي في الفران باش تزلق. هادي غادي نديرو ليها دابا لاصوص طوماط اللي قلنا ديال الملح، شويه ديال الملح لا كريم فريش. فوالا تجي بحال هكا. المهم نتوما عندكم ميزانكم، لاصوص طوماط كاين اللي تيبغيها شويه لا بغيتها تكون ناشفه، كاين اللي تيبغيها شويه تكون فازكه، على حسب كل واحد والرغبه ديالو. وتنجيبو الصومون ديالنا تحطوه كما بغيتو، كذلك كل واحد كيفاش تيبغي يحطها، كاين تيبغي يقطعو طريفات صغار، كاين تيبغي هكا لي مورسو مفرقين، كل والرغبه ديالهم بطبيعه الحال. هادشي تيبقى على ذوق كل واحد. فوالا وما تنساوش لاصوص طوماط ما تكثروش الملحه، لحقاش اصلا لو صومون تيكون مالح. ودابا غادي نديرو الكابر، تيجي زلديد مع الصومون، تيجي لذيذ عاوتاني مع الدجاج بيض، صدر ديال الدجاج. ودابا نديرو الفرomاج ايمونطال. لاحظوا معايا دابا كيفاش غادي ندير باش نخشي هادي في الفران ونديرها فوق لوطخ بلا اللي هو بحال هذا. هو كنخليه في الفران تيسخن مع الفران باش يطلع لنا لا باطا بيتزا. على ما الفران ديالي يسخن على الدرجه اللي بغيت غادي نوجد الاخرى دابا باش ندخلهم بجوج في خطره واحده. ها هي لاطا الثانيه وجدتها، دابا غنعمرها بالكفته. شربات ديجا لاصوص طوماط اللي كنت درت. دابا غادي نحاول نقرص شويه باش تشد في لاباط. فوالا ما تنساوش بلي كاع داك الخضره غادي تلقى الماء ديالها، دونك غادي ما غاديش تجيك ناشفه بحال هكا. انا كنبغي البيتزا تكون شويه بيان غارني، تديري القياس اللي بغيتي. بغيتيها تكون شويه طبقه رقيقه راه كترقي الطبقه ديالك ديال الكفته بحال هكا، بلا ما تبقاي تقلي بداك الفلفله وتقلي بالدنجال. تقدري زيتي الدنجال لا بغيتي حتى هو طحنيه مع البصله والفلفله اللي درنا ومع مطيشه. دابا غادي نديروها في الفران، غنوريك الطريقه كيفاش غندلوحوها في الفران. سبق لي وقلت لكم بلي تنديروا باش الفران شحال سخون تنديروا ديجا دي بلا باش يسخنوا في الفران باش يكون تيسخن. يسوفي دابا نشدو هادي ونرميوها بالورقه ديالها بابي كويسون. ايوا تجي بحال هكا. تنجبدو الاخرى حتى هي ترميوها بالبابي كويسون. البابي كويسون تيساعد انها لاباط تزلق بلا ما ديفورما، بلا ما تخسر الشكل ديالها بلا والو. صافي وتنخشيوهم بحال هكا بجوج. بالنسبه للوقت غنقول لكم ما بين 10 حتى 15 دقيقه ماكسيموم، 15 دقيقه، حيت كاين اللي تيبغي شويه العجينه تكون شويه كروستيونت ولا ميم ان بو دوري، ça dépend كل واحد. مي اون جينيرال 250 دوغري
10 مينوت ماكسيموم كطيب لا بيتزا ديالنا، وميم لي زانغريديون ديالها تيطيبوا، كاين حتى مشكل. غنشوفوا في الاخير كيفاش غادي تخرج لنا البيتزا. بالنسبه للبيتزا اللي تنديرها بالفرomاج، تندير لها لاصوص طوماط بحال هكا، تنزيد عليها الفرماج مقطع بحال هكا، تكون ديجا مقطع. هذا الغورغونزولا اللي قلنا تنفرقوه، نقطعو بحال هكا شرائح وتنحطو. هانتوما على ما وجدت، على ما ايطاليت هاد لاباط الاخرى راه ديجا بدات كتحمر، كنخشيوها بحال هكا بلا ما ندير لها لا ايمونطال لا والو، ديجا بوكو هاد الفرomاج اللي تيكون فيها. ها البيتزا ديالنا الاولى وجدات، كيفاش تجي منفوخه ومقرمشه وطايبه من التحت. الثانيه ديال السومون تجي منفوخه حتى هي وطيبه ومقرمشه. وبالتالي تيجي هذا هو الشكل النهائي البنات ديال البيتزا الصحيه اللي درنا اليوم بمكونات صحيه. وهكذا نقدروا نرضيو الرغبات ديالنا من الناحيه الغذائيه بمكونات صحيه، ونبقاو دائما في مواد طبيعيه اللي هي خاليه من المضادات الغذائيه اللي هي بطبيعه الحال دائما كتكون كيميائيه، اللي هي كتضر بالصحه ديالنا على المدى الطويل، وبالتالي كنحافظوا على الصحه ديالنا والصحه ديال العائله ديالنا. وإلا عجبكم الفيديو تنقترح عليكم انكم ديروا لايك وديروا جيم باش على الاقل نكون عرفت واش عجبكم الفيديو من هذا النوع ديال الفيديوهات. ومن طبيعه الحال ما تنساوش بارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوا باش تعمل فائده وكاع الناس يستافدوا من هذه النصائح. وبالنسبه للناس اللي اول مره تكتشفوا القناه ديالي، تنبغي نقول لهم بلي قناه افاده مع ندى هي قناه العمله ديالها الوحيده وهي نمط حياه صحي 100%. وبالتالي ما تردوش انكم تابوناو معايا في القناه باش يوصلكم كل جديد، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد من الفيديوهات ديالي، وهكذا تعمل فائده ان شاء الله بحول الله. وبهذا سنوصل لنهايه الفيديو ديال اليوم، كنضرب لكم موعد ان شاء الله فيديو جديد وافاده جديده. مع السلامه.